السلام عليكم خواتاتي، احنا رجعنا في واحد الحلقه جديده ديال الوصفه ديال البسطيله ديال الحوت. احنا نشوف شنو كنديروا فيها طريفات بحال هذا الشكل هكا. عندي هنا البيضه ديال كوربينه، هانتوما راني درتها في الماء حتى تسلقات، درت فيها شويه د الملحه في الماء وخليت الماء حتى غلا ولحت فيها ديك البيضه وقشرتها كلشي، حيت لها ديك الجلده اللي فيها ودوك العروقه اللي فيها وبقات ليا غير داك الدخلاني ديالها. وانتم كتشوفوا هذه. عندي هنا الكالامار، هانتوما قطعتو دويورات هكا بحال هذا الشكل. عندي هنا كوربينه هبره، راني درتها تسلقات في شويه د الماء والملحه، هي حيدت ليها العظام وحيت ليها ديك الجلده، بقات عندي غير الهبره. عندي هنا الكروفيت، هانتوما شفتوا راني حيت ليه الجلده حتى هو وقرطو طريفات بحال هذا الشكل. عندي هنا فلفله خضراء وفلفله حمراء. عندي هنا الزيتون بلا عظم مقطع دويورات بحال هكا. عندي هنا الشامبينيون خضر. عندي هنا الشامبينيون، هذا الكحل ديال الباكيه، راني جوج باكيات دابا هادو درتهم في الزلافه وخيت عليهم الماء طيب حتى تنفخوا، صفيتهم وقطعتهم طريفات بحال هذا الشكل هكا. عندي هنا الفرماج احمر، هانتوما كتشوفوا بحال هكا راني حكيتو في الحكاكه. عندي هنا الزبده فاش غنصوطي الحوت في المقله. عندي هنا الصوجه هذيك اللي جاريه بحال هذا الشكل هكا ماشي ثقيله. عندي هنا الحار، هانتوما الصلصه ديال الحار، هذا اللي بغى يديروا، اللي ما بغاش ما بلاش انا قاعد يديروا. هنا عندي هنا سميتو، هانتوما كتشوفوا لاصوص ديال الحوت، التشرميله ديال الحوت كما كنعيطوا ليها. راه عندي فيه هنا درت فيها الربيع، ثومه، مطيشه الحك، معلقه مطيشه الحك، درت فيه شويه الزيت، درت فيه بزار، كمون، سكنجبير، تحميره والملحه. دابا يلا نزيدو على الطريقه نشوفوا كيفاش. دابا حنا راه رمينا ديك الكوربينه اللي عندي هنا باش تنسم ليا حتى هي، درت واحد شويه د الزبده نتوما كتشوفوا. دابا غندير معلقه ديال ديك لاصوص اللي قادينا بالثومه والربيع والعطريه بحال هكا. دابا غنبقى نحرك فيها هكا حتى تصوصا ليا مع الزبده والعطريه. دابا راه بعد ما صوتينا ديك الكوربينه اللي عندي هنا هبره، نتوما ديروا اي حوت عندكم يعني غير الهبره ديالو تستغلوها وصافي. انا دابا راه كنزيد الحوت ديالي كنحطو هنا بعد ما حيدنا داك الحوت هذا، راه غنزيدو لنا حتى هي راه كنديوها نجيبوها بحال هكا حتى تخلط لينا العطريه هذه مع الزبده والطياب. راه ما غنكثروش عليهم هما بزاف، لحقاش الا مشيتي حتى دزتي ليه سميتو ديال الطياب ديالو خصك تخليه تاني شحال. كيجي بحال هذا الشكل هكا. دابا كنحيدو ونديرو، هانتوما راه كنخوي على هذا الخليط ديالنا هكا. دابا غندوزو نديرو الكروفيت حتى هو. هانتوما راه درنا الكروفيت حتى هو ديالو، راه نفس المقله كنشحرو فيها هكا، حتى هو الزبده وشويه د لاصوص من هذا الخليط. هانتوما بعد ما درنا سميتو الكروفيت حتى هو كشحر لينا السمليله بديك لاصوص. بعد ما لحنا الفلفله ديالنا نتوما كتشوفوا بحال هذا الشكل، حتى هي غنديروا ليها الزبده تشحر فيها، غنديروا ليها حتى هي شويه د التشرميله هذه ديال الحوت. دابا راه حنا كنحركوها حتى تهبط لينا شويه. هانتوما بعد ما هبطت لينا الفلفله اللي شحرنا في الزبده وديك سميتها التشرميله ديال الحوت، حنا درنا بحال هكا. نزيدو على هذا الخليط حتى هو، غنديرو الشامبينيون حتى هو يتشحر.
حتى هو راه غنديرو معاه شويه الزبده، شويه د هاد كرمولات الحوت، وغندير هنا الشامبينيون حتى هو ديال العلبه نتوما كتشوفوا على هذا الشكل. غنزيد معاه الزيتون بلا عظم مقطع مضروب هكا. دابا حنا غنحركوهم حتى هما يتشحروا لينا في هاد الزبده وهاد تشرميلات الحوت. بعد ما حنا هاد كلشي شحرنا حنا خوينا في هاد السلافه هادي باش يتخلط لينا مزيان. دابا هنا عندي هذيك البيضه ديال التكوربينه نتوما كتشوفوا كما قلت لكم راه سلقتها وحيت لها القشره وحيت لها دوك العروق، حتى هي غنزيدو عليها على هذا الخليط بحال هكا. دابا غندير هذه ديال الصوجه شويه، غندير الصلصه ديال الحار، وهذا اللي بغاه، اللي ما بغى اللي ما كيبغيش الحار بلاش ما يدير. والفرماج انتما كما كتشوفي راني حكيتو في الحكاكه، الفرماج الاحمر. انا دابا راه غنخلط هذا الخليط باش يتخلط ليا مزيان، يتخلطوا هاد العناصر كلشي بعضياتها ونطلع. دابا نتوما راه عندي هنا كيلو ديال الورقه انا جبتها، نتوما كتشوفوا بحال هذا الشكل هكا. عندي كيلو لحقاش عندي الطاوه كبيره، نتوما على حساب اللاطه اللي عندكم ديال الفران قداش شناهي وقداش شناهي بغيتو تكبروا البسطيله ديالكم تكون صغيره ولا تكون كبيره. وانا دابا راه عندي اللاطه كبيره خصني درت كيلو، واللاطه راه خصها دهن مزيان نتوما كتشوفوا راني كثرت ليها الزيت باش تدهن. دابا غنمشيو للطريقه ديال الورقه. كنجروا العناب بحال هكا، كنديروا نص على برا ونص في الداخل. كنزيدوا ثاني الورقه ديالنا بحال هذا الشكل هكا، كنشيطوا على برا باش نردوها من بعد. كما حنا غاديين كما كنشيطوا على برا بهذا الشكل. هانتوما بعد ما سميتو غنديروا وحده هكا في الوسط باش ديك العماره ديالنا ما تقطع لينا وتخوى لينا من التحت بحال هكا. كنزيدوا وحده اخرى. هانتوما بعد ما درنا ورقه هكا من التحت كنزيدوا ثاني وحده اخرى من الجناب، كنديروا نص هكا على برا نص في الداخل. كنديروا وحده اخرى حتى هي بحال هكا. دابا غنديروا ثلاثه. كنزيدوا الثالثه بحال هكا كما بحال هذا الشكل. هانتوما بعد ما قادينا الورقه ديالنا في اللاطه بحال هذا الشكل هكا، دابا غنبقاو نزيدو نعمروها. هانتوما بعد ما قادينا داك الخليط اللي عندنا ديال الحوت وسميتو، هانتوما كتشوفوا بحال هذا الشكل هكا كيجي بحال هذه الطريقه. دابا انا غادي نبقى نرد دوك الوريقات، دوك ثلاثه اللي درت في الاخر هما اللي غنسبق بحال هكا. بحال هذا الشكل. دابا راه نتوما كتشوفوا كيما راه عندي بيضه هنا مطربه، بيضه كامله طربتها مزيان. دابا غادي نبقى ندهن هاد الورقه بحال هكا باش تلصق ليا.
هانتوما بعد ما دهنت دوك ثلاثه د الوريقات اللي درنا في الفوق، دابا راه غادي نبقى نزيد عليها هذيك الاخرى بحال هذا الشكل. بعد ما ردينا الورقه الاخرى اللي بقات لينا، حنا راه غادي ثاني نبقى ندهنو هكا بالبيض. دابا راه حنا غنزيدو عليها ورقه اخرى من الفوق بحال هذا الشكل باش تغطى. انا دابا راني الورقه ديال الورقه ديال البصيله غادي نجمعها بحال هكا، غنطويها. راني جمعت جوجات طويتهم بحال هذا الشكل هكا. كنجيب المقص كنبقى نقطع بحال هكا باش نزوقها من الفوق. دابا هادي راه دهنتها بواحد شويه د الزيت بحال هذا الشكل هكا، وطلقتها هكا باش تولي ليا هاد الخيوط بحال هكا. دابا غندهن بالبيض. بعد ما دهنتها بالبيض راني غادي نبقى نحط هاد السيور بحال هكا. اللي تعقدات نحلها. دابا نتوما كتشوفوا الطريقه راه بحال الشكل هكا. دابا راني غندخلها للفران، غنشعل التحتاني حتى يتحمر ليا من التحت، عاد نشعل الفوقاني باش تزيد تحمر من الفوق. هذا هو الشكل ديالها. بعد ما خرجنا البصيله ديالنا في الفران كنخليوها حتى كتحمر على هذا الشكل هذا. زدنا عليها الكروفيت من الفوق، راني شحرته بشويه د الزبده ومليحه. والزواق راه كل واحد على حسب الاختيار. راني كنقدمو بحال هذا الشكل هكا. كنتمنى تعجبكم. الى الحلقه المقبله ان شاء الله.